رولا. قرف والجاية. رولا. ايه حبيبي انا بالمطبخ. حبيبك؟ اخ. كيف بصحن فول بامه وابوه برا؟ صحن فول؟ شفته برحشت بالزباله، بعرفك بتكبي بغيبتي. يا مروان ولك يا حياتي معقولة راسك؟ شو عم حطي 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 من ايدك، بعدين صحن مجدرة الرز وين هو؟ اي مجدرة رز؟ اللي عطونا اياه الجيران من هذيك الجمعة، شو نسيتي؟ ولو حبيبي، ولو حبيبي من جمعة معفن، عم نظف البراد وعزله، شلته وكبيته، شو بدنا فيه؟ وين كبيتيه؟ كبوكي على مزابل الكرنتينا، واللي بطرقك على جوزتك؟ لك يا مروان بطرقك على جوزتك العمى بقلبك عمى، واللي هذا عرق، قاعدة عم تاكليني من قلبي ومن عرق جبيني انت واهلك. عفنوا عفنوا، شو خص اهلي هلا؟ بس يجوا اهلك شو بدهم ياكلوا؟ شو مفكرة تطعميهم؟ نعمل لهم شيء ولك يا مروان، نطلب لهم دليفري. قلبي مروان، قلبي دخيلكم. مروان بدك تطلبي لهم شو؟ دليفري. صرتي تعرفي تقوليها كمان؟ ايه لانه انتم بيت الرقروقه كل عمركم مقطعين موصلين من مطعم لمطعم بالجميزه، ما مخليين مطعم من شرقه. يا مروان ليه بتحب، ليه بدك تحكي لي عن اهلي يا خيي؟ ما عم بعرف في شيء بينك وبينه. هيدا عنوان اهلك، شحادين كحيانين كل عمرهم، انا لملمتك من بين الهيدا وجبتك لعندي. انت لملمتني من بين الهيدا؟ شو عم تلزقي كراتين هلا؟ لشو هالكراتين؟ هول لك يا حياتي اغراض ديما وجاد، زيح زيح شوي. إيه شو بهن اغراض ديما وجاد؟ شو عم ضبضبهم مع بعضهم. ايش ليه؟ لا شو لوين اخذتيها؟ بدي وزعهم للفقراء ولحياتي. الله لا يوفقك، ان شاء الله بيتر اكس اكس ويل بيجيبك 100 شقفة، كل شقفة على زاروب وعلى محل ما بيلاقوكي قطع. ولك خلصنا بقى يا مروان، ليش انت فيك تقعد من دون؟ اعطيني مغزى. ما اتركيني، بتعرفيني بهر دغري العبا بقلبك هيك دغري. مروان خلص خلص. هلا هول الاغراض شو فيهم؟ يا حبيبي هول الاغراض بوسات وهول ما ديما وجاد صار طولهم من طولك، بعد بيساعوا فيهم، شو بدي فيهم؟ هول ثيابهم من هن وبيبيات. واذا من هن وبيبيات؟ يا حياتي ما رح نعوزهم مكركبين البيت كلياته، وخليني اعطيهم للفقراء بيستفيدوا منهم اكثر يا مروان. للفقراء؟ لما نحن ولما بنعوزهم؟ ولك وين بدنا نعوزهم؟ ليه رح نرجع نستعملهم؟ يخرب بيتك بنجيب غيرهم، ببظ ولدين غيرهم، لك بروح الثياب هيك على الفاضي هني والالعاب. شو؟ برجع بجيب اثنين غيرهم. بتجيب اثنين غيرهم لتستعمل هول لما كبوا؟ شو فكرك لك ما بجيب اثنين غيرهم؟ لا انت بتجيب اثنين غيرهم، بس انا ما بجيب اثنين غيرهم. اه والله؟ ايه. فوتي قدامي. ما بدي. هلا بدي مروان. فوتي اعمل لي. يا مروان شو بدنا نقعدهم بلا اكل للاولاد؟ يلا فوتي خلصيني. لك على المرة بدي تعمل لي فيها، بدي اخبر اهلي بقى. فوتي لقلك فوتي. زيع. يخرب بيتك. بدي فوت يعني بدي فوت. ها.